غديري معايا هذا اللقاء. اول نهار دخلت، تنشوف الباب الاول كيتسد، الباب الثاني، الباب الثالث، شي سبعة البيبان، وما ما فهمتش. كنقول انا علاش هنا؟ كيفاش انا هنا؟ دخلت والبنات اللي كانوا تما كيعرفوني مزيان، يعني في السوشيال ميديا وهذا، مساكن بقيت فيهم بزاف، فانا مشيت ما معولاش انني اصلا غادي ندخل. المهم دخلت، مساكن استقبلوني. علاش؟ انا في l'interview، واحد l'interview قلت كاينه ظروف، شفت واحد الوقائع طراو ليا، يعني ديك الممثلة اللي كانت دخلت نفس داك الشيء اللي طرا ليها، يعني فاش دخلت نفس هذيك اللقطة انا عشتها، يعني ديك البكا، ديك الهضره، انا ما درت والو، يعني ديك الهستيريا ديال البكاء انا عشتها، وكنمشي للباب كنقول لهم عليا انا ما درت والو. ف لقيت بنات ظريفين، الله يعمر لهم الدار، استقبلوني، عطوني بيجامه باش النعاس، حيت ديك الساعة باقي ما عارفاش اصلا. حتى ماما كانت كتسناني وبابا في الطوموبيل، ما عارفينيش اصلا مشيت للسجن، ما معولين على حتى حاجه. دخلت، عطوني بيجامه، كيقول لي هاكي تاكلي. ما قدرتش ناكل نهائيا لانه صعيب عليا النهار الاول، صعيب عليك انك تتاقلمي مع السجن وبزاف الحوايج.